اهلا وسهلا ومرحبا بكم على قناتكم تزيا فلوق. لاول مرة كيشاهد القناة ما ينساش يضغط على زر الاشتراك والجرس باش يوصلوا كل ما هو جديد. نخليكم مع تفاصيل الفيديو. السلام عليكم، كي دايرين؟ j'espère ان شاء الله تكونوا مزيان، بخير وعلى خير. انا اللهم لك الحمد لاباس. هادو هما les stories اللي كنت كنتسنى، اللي كنتو كتسناوني ندير لكم. بعدا كنت كنتسنى حتى انا نديرهم بفارغ الصبر باش نشرح لكم، باش نهضر معكم شويه. alors اول حاجه، انا كنت حطيت في les stories، الناس اللي متبعيني déjà، اللي ديما كيتفرجوا فيا، كنت حطيت بلي شنو غندير وشنو غندير. هذه ماشي شي حاجة جديدة اللي انا زعما جيت وفاجئتكم بها ولا هذه. من ناحيه. من الناحية الثانية كنشوف بلي هذا قرار يقدر يتخذه اي واحد في راسو، اي واحد حر في راسو، اي واحد يقدر يدير اللي بغا، اي واحد كيشوف les défauts في راسو اللي ما كيعجبوش باغي يبدلهم، d'accord؟ donc حنا ما يمكنش لينا نيشو على واحد الانسان نقول لك او هذا راه كان زوين ودار في راسو ديك الحاله. راه ما تقدرش تعرف، parce que انا dans le corps ديالي انا اللي كنعرف مالي، انا اللي عارفه شنو باغا نقاد، انا اللي عارفه شنو باغا نشوف انا في راسي. هذه اول حاجه. donc كنتمنى تحترموا هذا le côté هذا. انا une personne كنحترم الاراء ديال الناس. شي واحد الا بان ليا دار في راسو شي حاجه، شي واحد الا بان ليا صايب شي حاجه، بالعكس كنفرح ليه، كنقول وكانت عاجبه ديك الحاجة وصايبها، نقول بصحتك ونفرح ليه، parce que انا ما دخلش في راسو باش نعرف هو علاش دار ديك الحاجه، d'accord؟ mais انا غادي نشرح لكم. انا كنت عادي، la taille ديالي كانت عاديه. après غلاضيت دغيا، d'accord؟ كان عندي un problème hormonal، غلاضيت تفرقعت دغيا. الناس اللي متبعيني دايوغ راه غيكونوا عاقلين. donc كان عندي الحل الوحيد هو انني ندير le ballon gastrique. درت le ballon gastrique وعاود ضعفيت دغيا. le ballon gastrique، الناس اللي كيسولوني عليه، le ballon gastrique دغيا كيضعفكم وكيضعفكم vraiment مزيان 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 مزيان. خاصكم ديروا معاه غير un régime، ياك؟ كل واحد و le corps ديالو. normalement من ديروا ال ballon gastrique خاصكم ديروا معاه sport. حيت خدتكم فنيانه ما درتش معاه sport، بقيت كنطير القص وجالسه مع راسي كنضعف كنضعف كنضعف. le corps ديالي بدا كيترهل، اللحم ديالي بدا كترهل. donc ce qui المهم راه انا كندير بحال هكا باش ما يضربنيش البرد، باش نبرا مزيان. واخا انا الحمد لله راني بريت. donc قلت لكم انا واخا كنت كنغلط كنضعف وهذه، كانت عندي كريشه وكنت ديما كنقول انا غادي نحيدها واحد النهار، غادي ندير الشفط. كتعجبني ديك الكرش بحال هكا لاصقه، كرشي لاصقه مع ظهري، انا كيعجبني هكاك. donc ديما كنت كنقولها لكم، même ملي كنت كنجي عندنا وفاش شحال من مرة كنت كنحطها في les stories، كنقول ليه انا غنجي ندير الشفط، وشحال من مرة غير ما كيكتبش. كنت غنطلع شحال من مرة ندير الشفط وغير ما كيكتبش، كتكون عندي شي خدمة ولا هاد، صافي. هاد المرة كتابت وجيت درت داكشي اللي قال لي راسي. et la vérité ما ندمتش. انا نقول لكم علاش، حيت شفتو بحال هاد العمليات هادو تيكونوا صعابين بزاف، ولكن ملي كتعطي راسك الايادي امنه كتكون هذه هي النتيجه. الحمد لله انا دابا هذا ثالث يوم باش درت العمليه، واللهم لك الحمد كنقدر نوقف، كنقدر نتحرك، كنقدر ندير اي حاجة راسي، ما غير يكون معايا حتى واحد. انا je suis très satisfaite. غادي نعاود لكم امتى بالضبط ركبتني الفكرة ديال الشفط. كنت مشيت نصايب سناني عند نوفل اول مرة باش كنت مشيت، وكنت تلاقيت مع واحد البنت كانت جات من كوريا وجاية هكا بال corset ديالها وداك الشيء وجاية تصايب سنانها. قلت لها واش انت يلاه درتي العمليه؟ قالت لي انا يلاه درت العمليه. قلت لها تبارك الله كتحركي هكا مزيان. قالت لي اللهم لك الحمد. قالت لي الطبيب رائع. d'ailleurs هذاك الطبيب المصري اللي كان معاهم ديك الوقيته، دابا عام باش صايبت سناني، هو اللي مازال معاهم. donc à chaque fois كنسول على هاد l'information، كنقول واش باقي معاك داك الدكتور؟ كيقول لي oui، parce que هذاك الدكتور نتائجه واعرة بزاف بزاف بزاف. ومن تما ملي شفت هذيك البنت وهي كدور ليا في راسي، وكنقول نهار اللي غادي ناخذ القرار ما غاديش نمشي شي بلاصة اخرى من غير صوفيا كلينيك. شوفوا، ماشي حيتاش الاشهار ولا non، انا ما غاديش نعطي le corps ديالي وغنعطي حياتي لواحد الانسان باش ندير له اشهار، non. هذا حياتي، انا غنعطيك راسي لانني ثقت فيك. alors رباب، شنو هما les opérations اللي درتي؟ هاد الهضرة كامله. اول حاجة بغيت نقول لكم، منين شفتو عندي ستيلو هنايا، d'accord؟ ملي كنت داخله ال bloc تما راه كان الدكتور كيشرح ليا شنو نقدروا نديرو، شنو نقدروا هذا، شنو نقدروا هذا. انا قلت له هاد la partie بلا ما نديروها، لانني انا يلاه درت ال HIFU وانا شتي les résultats ديال ال HIFU، donc ça sert à rien انني ندير هنايا الشفط، d'accord؟ ما عندي علاش نحيد هنايا، ما عنديش شي حاجة بزاف اللي غندير على l'opération. et كون كنت دايرة l'opération كنتو غادي تشوفوا عندي هنايا الخياطه. فين هي الخياطه؟ ما كاين حتى شي خيط عندي هنايا. هذه اول حاجه. هو رسمني شحال من حاجة رسمناها وما درناهاش، en fin de compte شحال من حاجة رسمناها وما درناهاش. Donc انا وجهي ما قصتوش نهائيا. انا وجهي اللي كتشوفوا دابا، حيت كنقرا des messages وجهك ما نعرف، هذا راه هو وجهي اللي كنتو كتشوفوني به دابا قبل واحد الشهر، هو هذا النيت. À part انني درت une séance ال HIFU اللي دخلت لي هاد la partie هادي ودرتها عند الدنيا. هادي اول حاجه. وغندوزو دابا les opérations اللي درت انا. بزاف ديال البنات عندهم un problème كيكون صدرهم كبير باغيين يصغروه، ولا كل واحد حر في راسو. Donc انا oui درت السيليكون، ولكن عندي اسبابي، لانني انا اللحم ديالي ترهلات، d'accord. انا ما كنصورش لكم عريانه باش تشوفوني انا كيفاش دايره. هذا قرار اتخذته مع راسي وجيت ندير l'opération عند الناس اللي انا كنثق فيهم، d'accord. اول حاجة هي هذه. ثاني حاجة انني درت الشفط والنحت والحقن. والحقن درت غير شوية في la partie ديال les hanches ديالي وحيدت من الدرعين. وانا كنهضر لكم على الشفط، كنهضر لكم على dernière génération، راه ماشي داكشي اللي كيخلي لكم les cicatrices وهذا، pas du tout. ها انتم دابا انا كنهضر معكم ما دايرة حتى شي حاجة هنايا، tranquille. غدا عندي drainage، tranquille. Donc درت، حيدت من الظهر شويه، حيدت من الكرش شويه، حيدت من الكرش بزاف، حيدت من درعيني شويه، وفخيضاتي شويه. هادشي اللي درت، صافي. وانا كان فيا اللي يجي يدير هاد les opérations هادو وما نهضرش، ولكن منين انا دخلت l'opération وخرجت وحسيت براسي مزيان وفرحانه، قال لي نوفل واش نقدر ن poster la vidéo؟ قلت له oui، parce que انت تستاهل، حيتاش اولا الدكتور اكثر من رائع. انا نقول لكم شهادة حق، الدكتور المصري اللي صايب ليا رائع جدا، رائع. اولا ما خلانيش نحس بالخلعه، كنهضر بهاد الطلاقه لانه هو اللي خلاني نحس بحال هكا. كيهضر معايا عادي بحال غيدير غير شي تخربيقه وصافي، d'accord. قال لي ها شنو ها شنو ها شنو ها شنو، شرحت له شنو بغيت، كيسمع لكم مزيان. هذه اول حاجه. ثاني حاجة ان l'équipe ديال نوفل كلها مغاربه. وتخيلوا، قسما بالله هذه شهادة حق، انا جاية بوحديتي ندير l'opération، معايا البنات oui، mais واخا هكاك معايا شي حد من عائلتي ولا شي حاجه، ولكن هما تخيلوا، قسما بالله، انتم تعرفوني انا كنقول غير الصراحه، l'équipe ديال نوفل بكاو معايا، لان انا ملي كنت داخله ال bloc بكيت بلا ما نحس، بكيت، طاحوا لي الدموع. وتخيلوا قسما بالله في الباب ديال ال bloc، صافي ملي غيسدوا، هبطوا معايا حتى الباب ديال ال bloc لتحت، منين صافي غادي يسدوا عليهم الباب وغيدخلوني انا، كنحس بهم باغيين يتلاحوا عليا، باغيين يدخلوا معايا، ما بغاوش يخلوني ثانية وحده. من 5 الصباح هما معايا مساكن حتى ل 11 وشي حاجة عاد دخلت انايا لل bloc. Les analyses، les radios، صحابكم كندوزو راه بزاف ديال les parties كدوزو منهم، راه ماشي غير كتجيو كديروا العمليه، بزاف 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 ديال الحاجات. Donc vraiment تنقول لهم الله يرحم لكم الوالدين، l'équipe ديال نوفل كاملين بدون استثناء اللي كيكونوا معكم في les opérations كاملين، ماشي حيتاش انا influenceuse. اي واحد جاي ولو تكون بوحدك ولا معاك شي واحد من العائله، هما ضروري كيكونوا معاك، كيترجموا لك وكيكونوا معاك حاضرين. كندخل les messages كنلقى البنات كيسولوني على les prix. انا ما نقدرش نقول لكم les prix، par contre نقدر نخلي لكم هنايا la page كنخليكم ديال صوفيا كلينيك، تما كاينين les numéros التليفون اللي تقدروا تواصلوا معاهم، كل وحده على حساب le cas ديالها. Par exemple شي وحده كتكون والده والكرش ديالها ترهلات، شي وحده كدير la sleeve واللحم ديالها كترهل، هادشي كله عنده الحل. انا ماشي درت الشد، انا درت الشفط، والشفط اسهل عملية هي الشفط، راه كتدخل وتخرج وصافي، هادشي اللي كاين. هو بصح كاين شوية ديال les douleurs، ولكن داكشي supportable، لان احسن انواع البنج هما اللي كاينين عندهم، واحسن انواع ديال les calmants هما اللي كاينين عندهم واللي داروا ليا، لدرجة انني كنقول لهم واش انا بصح انا مخيطه؟ كنحس براسي tranquille، لان كاين واحد la partie هنايا صغيرة عندي مخيطه، mais الحمد لله انا كنهضر معكم tranquille دابا. Donc الناس اللي كيسولوني على les prix، انا نخلي لكم هنايا la page، تقدروا تدخلوا تواصلوا معاهم على اي حاجة بغيتو وعلى les prix اللي بغيتو. السنان بلا ما نهضروا عليهم. هذا غادي نزيدكم واحد الحاجة واحدة اخرى، le résultat vraiment résultat الاحلام ديالي، داكشي اللي كنت باغا وداكشي اللي كنت في راسي هو اللي دار لي الدكتور. والله الا انا فرحانة بزاف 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 بزاف. كنقول له شكرا بزاف، ما عرفتش واش غيشوف هاد les stories ولا لا. كنقول له شكرا، وكنقول l'équipe ديال نوفل شكرا، كنقول نوفل شكرا بزاف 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 على كل شيء. وانا فرحانة بال résultat، وما غاديش تقدروا نتوما تشوفوا ال résultat دابا حتى نكمل les séances ديال ال drainage ديالي. باش نحيدو داك liquide كله اللي باقي وهذا. mais راه الا شفتوا ال résultat، وحق الله الى راسكم يضركم. راه شوفوا، انا درت اي حاجة simple درتها، انا راه بقيت انا هي انا، درت زعما des modifications صغيورين، ماشي شي حاجه، ولكن راه داكشي. شكرا لكم على المشاهده، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد وتفاصيل جديده.